हूँ, फिर आप मेरे साथ मिलकर पढ़ें। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन अज़नबतुहु। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन अज़नबतुहु। अमदन औ ख़तअन सिर्रन औ अलानियतन। عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم. وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم. ومن الذنب الذي لا أعلم. إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب. إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. माशा अल्लाह। एक बार फिर से पढ़ते हैं। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन अज़नबतुहु عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم. إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار